السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالميكرو إيكونومي ديال السيمستر 2 بالنسبة للدرس ديال الكومبورتمون دو بروديكتور، الشابتر ديال لا فونكسيون دو برودكسيون. إن شاء الله في هذا الفيديو ديال اليوم غنخدمو واحد الإكزرسيس في الكا ديال فونكسيون دو برودكسيون دو كور تيرم، ولكن دابا غنشوفو كا كونتيني، يعني ملي كيكون عندي فونكسيون كيعطونا دالة فونكسيون دو برودكسيون، ولكن هاد الفونكسيون دو برودكسيون كتكون في كور تيرم. يعني نشوفوا دابا شنو هما لي كيسيون اللي ممكن تعطاونا في التمرين ديال الفونكسيون دو برودكسيون دو كور تيرم ونجاوبوا عليهم. ان شاء الله غنوريكم الطريقه باش تجاوبوا على هاد النوع ديال التمارين. دونك هنا عندنا في هاد التمرين هذا exercice cas d'une fonction de production de court terme pour un cas continu. La fonction de production d'une entreprise se présente comme suit. عندنا واحد l'entreprise la fonction de production ديالها بحال هكا. la quantité FLK اللي هي ناقص LK أس 3 زائد 5 L أس 2 في K زائد 8 LK. Il est décrit la quantité produite en fonction de l'utilisation de facteurs de production. Donc à court terme, donc à la fonction à court terme, le facteur capital est fixé à une unité K تساوي K0 تساوي 1 et sur le facteur travail est variable. Donc on a toujours un في le court terme fonction de production de court terme ديما le facteur travail كيكون variable elle كتكون variable و le facteur capital qui est constant. donc هنا عطاونا ان الفاكتور كابيتال K ديما ثابت وكيساوي 1. دونك السؤال الاول اللي هو déterminer la fonction de production de court terme. donc كيفاش غنديتيرميني لا فونكسيون دو برودكسيون دو كور تيرم؟ تري سامبل، عطاونا ك كتساوي 1، يعني اي ك بانت ليا هنا غنعوضها بواحد ونحسب نشوف لا فورميل اللي غتكون عليها لا فونكسيون دو برودكسيون. دونك غنبداو السؤال الاول. دونك لا فونكسيون دو برودكسيون، دونك هنا ك بلاص ك ندير 1، دونك لا فونكسيون غتكون كيلون. دونك يعني درت هنا 1، دونك غتجي بحال هكا ناقص ال الكل أس 3 حيت ك هي 1. طب ال في 1 هي ال زائد 5 ال أس 2 و ك 1 يعني غتمشي غتبقى لنا 5 ال أس 2 زائد 8 ال ك كتساوي 1 غتبقى ليا بحال هكا. دونك ممكن انني نحيد مثلا هذا الا بغيت تساوي ناقص ال أس 3 زائد 5 ال أس 2 زائد 8 ال. دونك هذه هي لا فونكسيون دو برودكسيون دو كور تيرم. دونك هذا هو الجواب على السؤال الاول. السؤال الثاني نحسبوا لا برودكتيفيتي موين دو ال et la productivité marginale de L. donc productivité moyenne نبداو بها. كنعرفوا ان لا productivité moyenne de L هي لا productivité توتال. راه هاد لا كونتيتي هي نفسها لا productivité توتال، يعني هي لا كونتيتي على لا فونكسيون دو برودكسيون على L. دونك غنقسمو على L، كل رقم من هادو غنقسمو على L. ناقص L أس 3 على L هي ناقص L أس 2 زائد 5 L أس 2 على L هي زائد 5 L زائد 8 L على L هي زائد 8. دونك كنحسبوا لا برودكتيفيتي، يعني كل واحد من هادو كلها نقسم على L. اذا ممكن نفرق هادي نقسم على L وهادي نقسم على L حيت عندي الجمع. دونك هذا هو لا برودكتيفيتي مويان. دابا نحسبوا لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال. كنعرفوا ان لا برودكتيفيتي مارجينال هي الاشتقاق ديال اف ل ال ك بدالة ال. اف ل ال ك هي هاد لا فونكسيون هادي دو كور تيرم، هادي نشتقوا هادي حيت ك كونستون، حيت هاد ك راه ثابت.
دونك اشتقوا هادي، نبداو بالاولى، ناقص 3 ال ناقص ال أس 3، الاشتقاق ديالها هي ناقص 3 ال أس 2 زائد 2 في 5 هي 10 ال، والاشتقاق ديال 8 ال واحد، دونك نبقى ليا 8. دونك هادي هو لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال. حسب جاوبنا على السؤال الثاني. دابا نمشيو للسؤال الثالث. السؤال الثالث: quelle est la quantité de facteur travail qui maximise la production? Déterminer cette production maximale. كنعرفوا بان في كور تيرم امتى le producteur qui maximise la production ديالو. Le producteur maximise la production، donc had maximise la production امتى كي ماكسيميزي هاد لا كونتيتي، كي ماكسيميزيها lorsque la productivité marginale كتكون ديال L bien sûr، la productivité marginale de L كتساوي 0. Donc lorsque la productivité marginale de L كتساوي 0، راه البروديكتور كي ماكسيميزي لا برودكسيون ديالو. دونك يعني غنحلو la productivité marginale de L كتساوي 0 نحسبوها. دونك la productivité marginale de L راه حسبناها هي ناقص 3 L أس 2 زائد 10 L زائد 8 كتساوي 0. دونك دابا نحلو هاد المعادله، هادي معادله من الدرجه الثانيه. خصنا نجبدو دابا القيمه ديال ال اللي كتحقق ليا ان لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال كتساوي 0. دونك توجور في الكور تيرم ملي كيعطوكم هاد السؤال ديتيرميني لا كونتيتي كي ماكسيميز لا برودكسيون ولا لا برودكتيفيتي توتال، ديما كتشدو لا برودكتيفيتي مارجينال ديال الفاكتور طرافاي كتساوي 0، وكتحلوا المعادله وكتجبدوا القيمه ديال ال. دونك هنا عندنا معادله من الدرجه الثانيه، يعني ضروري خصني نحسب دلتا. دونك دلتا هي بي أس 2، بي أس 2 هي 10 أس 2، يعني 100 ناقص 4 أس. دونك 4 غنضربها في أ هي ناقص 3 هنايا، و سي هو 8. دونك نحسبوها اش غادي تساوي لينا، غادي تساوي 196. دونك دلتا كتساوي 196. 196 هي دلتا موجبة، يعني غادي يكون عندنا جوج ديال الحلول، كاين ال واحد كاين ال جوج. ال واحد هو ناقص بي يعني ناقص 10 ناقص جذر مربع دلتا اللي هو جذر مربع 196 مقسومة على 2 في أ. 2 في أ يعني جوج في ناقص 3 هي ناقص 6. هذا الأول. وبالنسبة نحسبو شحال كتساوي، وكاين L2 اللي هو ناقص 10 زائد جذر المربع دلتا اللي هو جذر مربع 196 مقسوم على ناقص 6. دونك نحسبوهم بجوج، دونك راه كاين اختيار واحد فقط. هذا الاول يعطينا 4 ال كتساوي 4، هنا عطاتينا ناقص 4 على 6. دونك كنعرفو ان توجور لا كونتيتي دو طرافاي اللي كيشد البروديكتور كتكون موجبه، يعني الجواب الصحيح هو هاد ال واحد، يعني امبوسيبل تكون ال سالبه، يعني الجواب الصحيح هو ال كتساوي 4. دونك لا كونتيتي كي ماكسيميز la quantité de facteur de travail qui maximise la production de producteur هي L سموها L étoile كتساوي 4. دونك هذا هو الجواب الصحيح 4. باقي مثلا السؤال قال لك ديتيرميني سيت برودكسيون ماكسيمال. كيفاش كنديتيرميني لا برودكسيون ماكسيمال؟ غنجي هنا نعوض بربعه بهذيك اللي لقيت، هنا نعوضو بربعه يعني نحسبو كونتيتي ماكسيمال. دونك كيو ماكس تسموها كيو ماكس. دونك قلنا عندنا ناقص ال أس 3 يعني ناقص
4 أس 3 زائد 5 ال أس 2 يعني 5 في 4 أس 2 زائد 8 ال زائد 8 في 4 هاد في ماكس هاكا تساوي. دونك راه كنعوضو في لا فونكسيون دو برودكسيون دو كور تيرم هادي كنعوضو بديك ال اللي لقينا 4 ونحسبوها شحال كتساوي. دونك خرجت لينا 48. دونك هذه هي لا كونتيتي ماكسيمال اللي كيحقق البروديكتور. دونك البروديكتور باش يوصل لماكسيموم دو برودكسيون خاصو يستعمل 4 ديال لي ترافايور باش يحقق واحد لا برودكسيون ماكسيمال ديال 48. دابا نشوفو الكيسيون suivante, question رقم 4. Quelle est la quantité de facteurs de travail à partir de laquelle la production totale croît d'un rythme décroissant? Donc, بالنسبة للسؤال 4. Donc, قلنا بأن la production totale, la productivité totale كتكون croissante من بعد كتولي décroissante. Donc, هذيك لا زون اللي كتكون لا برودكتيفيتي توتال كرواسونت كيتسمى لا زون دو روندمون بوزيتيف. اما في لا زون الاخرى اللي كتكون ديكرواسونت كيتسمى لا زون دو روندمون نيجاتيف. لا برودكتيفيتي توتال كتكون كرواسونت الا كانت لا برودكتيفيتي مارجينال بوزيتيف، يعني كيكون الروندمون بوزيتيف الا كانت لا برودكتيفيتي مارجينال بوزيتيف، وكيكون الروندمون نيجاتيف يعني كتكون لا برودكتيفيتي توتال ديكرواسونت الا كان البرودكتيفيتي مارجينال نيجاتيف. اقل مثال دابا في هذاك لا زون دو روندمون بوزيتيف، يعني ندير لكم الشكل باش تفهموا مزيان. دونك هنا عندنا ال، هنا عندنا هذيك لا برودكسيون لا كونتيتي لا برودكتيفيتي. دونك بالنسبه لا برودكتيفيتي توتال كتكون هكا كرواسونت من بعد كتولي ديكرواسونت، و لا برودكتيفيتي مارجينال كتكون كرواسونت من بعد هي كتنقص. دونك هنا هذا هو الماكسيموم، هذا هو الماكسيموم. دونك امتى كتكون ماكسيموم؟ الا كانت لا برودكتيفيتي مارجينال نول. دونك هذه لا برودكتيفيتي مارجينال، وهذه بالاحمر البرودكتيفيتي توتال يعني هي الكونتيتي. دونك هادشي اللي لقينا دابا كتكون ملي كتكون هادي نول راه كتكون ماكسيموم. دونك هذا لا زون دو روندمون بوزيتيف. روندمون بوزيتيف هو هذا، يعني كتكون لا برودكتيفيتي توتال كرواسونت وكتكون لا برودكتيفيتي مارجينال بوزيتيف، يعني سميتو بوزيتيف. في لا زون دو روندمون نيجاتيف كتكون لا برودكتيفيتي توتال ديكرواسونت وكتكون لا برودكتيفيتي مارجينال نيجاتيف اصغر من الصفر. دونك حنا بغينا في هاد لا زون دو روندمون بوزيتيف كاين دو زون، كنلقاو دو زون هما هادو. كاين لا زون دو روندمون كرواسون، يعني ان لا برودكتيفيتي توتال كتزاد بواحد الريتم اللي هو كرواسون، وكاين لا زون دو روندمون ديكرواسون يعني كتزاد بواحد الريتم ديكرواسون. دونك امتى لا برودكتيفيتي امتى كيكون عندنا زون دو روندمون كرواسون زون دو روندمون ديكرواسون؟ لو زون دو روندمون croissant qui coule lorsque la productivité marginale croissante. هي كتطلع هضره كتطلع. اما في لا زون دو روندمون ديكرواسون كتكون لا برودكتيفيتي مارجينال ديكرواسونت. دونك يعني هذا تتسمى هذه النقطه هذه كتسمى البوان دو انفليكسيون لا ريفليكسيون. يعني في هذه النقطه هذه ملي كتوصل لا برودكتيفيتي مارجينال ماكسيموم هو في ديك لو بوان اللي كيتبدل الريتم ديال لا برودكتيفيتي توتال، يعني كتكون كتزاد بواحد الريتم كرواسون كتولي كتزاد بواحد الريتم ديكرواسون. هاد البوان كتسمى البوان دانفليكسيون. دونك في هاد لو بوان هذا فاش كيبدا لابليكاسيون ديال لا لوا دي روندمون مارجينو ديكرواسون. دونك كيفاش كنجاوبوا باش نحددوا السؤال اللي هو quelle est la quantité de facteurs de travail à partir de laquelle la productivité totale croît d'un rythme croissant. دونك كيفاش غنجاوبوا عليه؟ يعني خاصنا نحددوا الماكسيموم ديال لا برودكتيفيتي موين، الماكسيموم ديال برودكتيفيتي موين، حيت هاد الماكسيموم ديال برودكتيفيتي موين هو هذا، راه هو داك البوان دانفليكسيون. و ابارتيغ من هاد لا كونتيتي هادي غتبدا لا برودكتيفيتي توتال تزاد بواحد الريتم اللي هو ديكرواسون. دونك كيفاش كنحدد
عفوا لا برودكتيفيتي مارجينال ماشي مويان ديزولي هنا بغيت نقول لكم لا برودكتيفيتي مارجينال ماشي مويان يعني خاصني نحدد الماكسيموم ديال لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال هادي حيت ابارتيغ من هاد النقطه هادي اللي كتمثل الماكسيموم راه كيتبدل الريتم ديال لا برودكتيفيتي توتال. وكيفاش ممكن نحدد الماكسيموم ديال برودكتيفيتي مارجينال دو ال؟ غنشد الاشتقاق ديال لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال ايكال زيرو. نحل المعادله لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال راه ديجا حسبتها ها هي ناقص 3 ال اس 2 زائد 10 ال. غنعاود نشتقها مره اخرى ونديرها كتساوي صفر. ناقص 3 ال اس 2 جوج في ناقص 3 هي ناقص 6 يعني ناقص 6 ال غتخرج لنا ناقص 6 ال زائد نشتقو مره اخرى هاد 8 0 و10 ال اشتقاق ديال ال واحد بقى لي 10 كنشتق لا برودكتيفيتي مارجينال دو ناقص 3 ال اس 2 هي ناقص 6 ال زائد 10 وهذا صفر دونك زائد 10 دونك هذه كتساوي صفر. دونك يعني ان 6 ال كتساوي 10. هادشي كيعطينا كيكافئ بان ال كتساوي 10 على 6 يعني تقريبا 10 على 6 هي 5 على 3. دونك ابارتيغ من 5 على 3 دونك نحسبوها كاع 5 مقسوم على 3 غتخرج لنا 1.66 تقريبا 1.66 يعني ابارتيغ من هاد لا كونتيتي واحد هادي في 1.66 دونك هنا ابارتيغ من هاد الكونتي ديال 1.66 كيتبدل الريتم ديال الريتم اللي كتزاد به لا برودكتيفيتي توتال. دونك هذا هو لو بوين دانفليكسيون اللي هي ال كتساوي 1.66. دونك جاوبنا على السؤال. دابا نشوفوا السؤال رقم 5 ديتيرميني لي زون دو روندمون. هذا اللي كنت كنشرح لكم دابا لي زون دو روندمون. كاين زون دو روندمون كرواسون زون دو روندمون ديكرواسون زون دو روندمون نيجاتيف. دونك نبداو بالاول زون دو روندمون زون دو روندمون اللي هو كرواسون زون دو روندمون كرواسون اللي فيه لا برودكتيفيتي توتال كتزاد بواحد الريتم كرواسون ولا برودكتيفيتي مارجينال كتكون كرواسون. يعني هاد لا زون ها هو كيبدا من تقريبا من هنا من صفر نعتبرو من صفر جيسكا هاد البوان اللي كتكون فيها ماكسيموم يعني حتى لهاد النقطه اللي حسبنا هنايا يعني من صفر حتى ل 1.66 هادي اللي حددت دابا هنايا. دونك غيكون من ال كتساوي صفر جيسكا ال كتساوي 1.66. دابا زون دو روندمون décroissant. Zone de rendement décroissant. Donc la zone de rendement décroissant كيبدا من الاخر ديال لا زون دو روندمون كرواسون يعني من 1.66 هاد البوان دانفليكسيون جيسكا لو بوان اللي كتكون فيها لا برودكتيفيتي مارجينال نول اللي حددناها اللي هي 4 يعني من 1.66 حتى 4. دونك ال كتساوي 1.66 جيسكا ال كتساوي 4. بقى لينا اخر زون اللي هو زون de rendement négatif. Rendement négatif.
دونك زون دو روندمون نيجاتيف كيبدا من الاخر ديال زون ديكرواسون، من هاد ال كتساوي 4، من ال كتساوي 4 جيسكا اش. دونك هو كيبدا من هنا، من هاد النقطة هادي جيسكا ما لا نهاية. من بعد راه غتبقى تنقص غتبقى تمشي تنقص حتى لما لا نهاية. دونك جيسكا ال كيساوي بليس لانفيني. دونك هذا السؤال رقم 5. دابا نشوفو السؤال رقم 6. ديتيرميني لا كونتيتي كي كوريسبون او ماكسيموم دو برودكتيفيتي موين. دونك امتى كتوصل لا برودكتيفيتي موين ماكسيموم؟ دونك بالنسبه لا برودكتيفيتي موين ديجا شرحنا كتكون دايره بحال هكذا، واحد الوقيته كتوصل للماكسيموم وكتبدا تنقص. دونك حنا بغينا هاد الماكسيموم هذا. دونك هاد الماكسيموم نورمالمون كاين جوج طرق، اما نشدو لا برودكتيفيتي مارجينال اللي كتساوي لا برودكتيفيتي موين حيت في الماكسيموم كيكونوا مساويين، ولا طريقه اخرى نخدمو نفس الطريقه اللي خدمنا. ملي كنبغي نحدد الماكسيموم ديال واحد لاكور كنشد الاشتقاق ديالو ايكال ا زيرو، يعني غنشدو الاشتقاق ديال لا برودكتيفيتي موين. دونك شدو الاشتقاق ديال لا برودكتيفيتي موين. دونك السؤال بغيت نحدد الماكسيموم ديال لا برودكتيفيتي موين. باش نحدد الماكسيموم ديال البرودكت ما نشد لا برودكتيفيتي موين دو ال الاشتقاق ديالها كيساوي 0 ونحل ديك المعادله. دونك لا برودكتيفيتي موين هي ناقص ال اس 2 زائد 5 ال زائد 8. نشتقوها، الا اشتقينا تخرج لنا ناقص 2 ال زائد 5. دونك تخرج لنا ناقص 2 ال زائد 5 كتساوي 0. دونك راه اشتقيت لا برودكتيفيتي موين اللي حسيت في السؤال الثاني، ها هي هادي اشتقيت هادي ناقص 2 ال زائد 5 كتساوي 0. دونك كيعني بهذا كيعني بان 2 ال كتساوي 5. حنا بغينا ال هادشي كيكافئ ليا بان ال كتساوي 5 على 2. 5 على 2 كتساوي تقريبا 2.5. دونك partir de quel point ou la quantité de facteur de travail la productivité moyen كتكون au maximum الا كانت ال كتساوي 2.5. دونك 2.5 يعني هاد النقطه هادي دابا هادي كتمثل 2.5 هي هادي 2.5 اللي كنقلبوا عليها. دونك ال كتساوي 2.5. السؤال الاخير déterminer la zone de production efficiente. La zone de production efficiente هو la zone économique واللي كيتسمى la zone rationnelle ou la zone d'exploitation. عندو هاد الاسامي هادو. دونك la zone de production efficiente ولا la zone économique كيبدا توجور من لو بوين اللي كتكون فيه لا productivité moyen في الماكسيموم، هادي اللي حددنا دابا، jusqu'à le point اللي كتكون la productivité marginale nulle. دونك حددناها، يعني ان البوين ايكونوميك ولا البوين ولا لا زون ايكونوميك ولا لا زون راسيونيل ولا لا زون ديكسبلواتاسيون ولا زون افيسيونت هو هذا هو لا زون افيسيونت. هذا يعني هذا كيبدا من هنا، لاحظتوا يعني من 2.5 حتى 4. هذا اللي كيكون هنا كيتسمى لا زون دانسيتاسيون. هذا اللي هنايا دونك من 0 حتى 2.5 زون دانسيتاسيون. دونك من الكونتيتي 0 حتى الكونتيتي ديال اللي كتوصل لا برودكتيفيتي موين الماكسيموم ديالها كيتسمى لا زون دانسيتاسيون. بالنسبه لا زون اللي كيكون بين الماكسيموم ديال لا برودكتيفيتي موين و البرودكتيفيتي مارجينال نول كتساوي 0 كيتسمى لا زون ايكونوميك، لا زون ديكسبلواتاسيون، لا زون راسيونيل ولا لا زون دو برودكسيون افيسيونت. يعني البروديكتور احسن زون بالنسبه ليه هو لا زون دو روندمون ديكرواسون. على هاد لا زون دو روندمون ديكرواسون علاش؟ لان لا زون افيسيونت راه كاين وسط لا زون ديال روندمون ديكرواسون. هنايا هذا كيتسمى لا زون نو ايكونوميك، يعني من هاد النقطه هادي جيسكا لانفيني كيتسمى لا زون نو ايكونوميك. حنا بالنسبه لا زون دو برودكسيون افيسيونت هادي كليه من ال كتساوي 2.5 حيت الماكسيموم ديال لا برودكتيفيتي موين حددنا انه كيكون في ال كتساوي 2.5 جيسكا متى كتكون برودكتيفيتي مارجينال نيل عند ال كتساوي 4
نتمنى انكم استفدتوا من هذه الاكسبليكاسيون هذه اللي شرحت لكم اليوم. ان شاء الله نحاول ندير لكم دي زيكزارسيس اخرين في حوايج جداد ما شرحتهمش باش تفهموا ان شاء الله اكثر واكثر باذن الله تعالى. كان معكم استاذ كريم ايكونومست.